اللغة اللي يتكلمها كل أحد في العالم الصمت. بالصمت تقدر تبين إنك أنت زعلان، بالصمت تقدر تبين إنك أنت معصب، بالصمت تقدر تضحك الناس. الناس بتسميني أنت مستر بين حق الأكل. أنت بسكوتك قاعد تشهينا بالأكل. في الماضي كنت دائما انفعل، دائما أعصب. فيها مثلا صوت القرمشة هو شبيه صوت الطشطقة اللي هو كأنه شيء بينكسر. فكيف أنا هدفي أو رسالتي إنه بالصمت أقدر أشهي الناس بالأكل اللي أنا باكله. أحد الفيديوهات حقتي وصلت يعني للخارج، وكومنتات كتير كانت موجودة إنه إحنا نبغى نروح السعودية عشان نزور المكان الفلاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في طبقات. ضيفنا اليوم عبد الله سعد، محب للطهي، يتميز بالصمت وقت الطبخ. محبينه حول العالم ومتابعينه يحبون أطباقه. تابعونا اليوم على طبقات لنكتشف عبد الله بشكل مختلف وجديد. جهزوا قهوتكم وتعالوا نفك الطبقات. جاهز لأول طبقة؟ إن شاء الله. حلو. طيب يا سيدي، أنت مين من غير عبد الله اللي يعرفوه الناس؟ أنا مصور وفنان، أحب أبدع، أحب أي شيء أمسكه يكون لي لمسة خاصة فيه. أحب دائما أتعلم أشياء جديدة وعشان أبدع فيها، عشان أعرف فيها، عشان أنا أعرف فيها. أوكي. يعني عندي فضول إني أبغى أتعلم كل شيء. حلو. ممكن الشيء هذا خلاني أصير كده عشان وأنا صغير. أوكي. دائما أبغى أهلي يكونوا فخورين فيني. أوكي. فدائما بتعلم. حلو. والوالد هو قدوة كبيرة لي يعني. في شيء قلته مرة حلو في الموضوع، إنه تحب تتعلم وتبى تتقن العمل. أيه. وأظن الفرق بين أي واحد، يعني في كثير لعيبة كورة وفي كثير مغنيين وفي كثير كتاب وفي كثير كده، بس اللي يميزهم إنهم يعملوا الشيء اللي هم يسووه على أفضل حال. فإيش الدافع الداخلي اللي جوتك اللي يدفك إنك أنت تبى تعمل الشيء بقلبك؟ هل هو شعور؟ هل هو إحساس؟ إيش؟ الشعور بالإنجاز. يعني أنا ممكن رابط يعني النجاح عند أكثر من شخص. لما تسأل أكثر من شخص إيش هو النجاح بالنسبة لك، كل واحد هيديك تعريف مختلف. أنا ممكن أحد التعريف اللي عندي للنجاح اللي هو الإنجاز، إنك تنجز. أوكي. ولما أنجز زي ما قلت لك أحب أضيف لمستي، فيصير في فرق إنه أنا أنجزت في الشيء ذا بطريقتي. حلو. تسوي زي بصمة يعني. زي بصمة. أنت قلت إنه تبغى ترفع رأس أهلك. فهذا يجيبني لسؤال الطبقة الثانية اللي هي كيف طفولتك أثرت في مين أنت اليوم؟ أوكي. عندي أخوان كبار، فنبدأ من الوالد ما شاء الله. يعني أنا أشوفه من الناس الناجحين في مجاله في حياته، الله يطول عمرك. بعدين في أخواني، والفرق العمر يعني شوية ما هو بسيط، فأشوفهم كمثل أعلى برضو لي. فكيف إنه أنا أكون بمستواهم وأفضل برضو، يصير دائما في أي عائلة تبغى تكون عائلة. أوكي. تحس إنه محلك في العائلة إنه أنت الصغير، هل هذا كان بيضغط عليك بزيادة إنك أنت لازم تثبت نفسك بشكل معين لأنه وضعك في العائلة كان الصغير، فكنت لازم تحط مجهود أكثر؟ ما حسيته كضغط أكثر من إنه كجايد، توجيه. يعني خلاص هم عدوا في مراحل في حياتهم، بيدوك الخلاصة والزبد اللي بيصير وبيقولوا لك. بس مو معناته إنه أكيد ما بعاندهم، أكيد في أشياء أنا عاندتهم إنه أبغى أسويها وأتعلم فيها من نفسي من غلطي. بس استفدت يعني كثير. في شيء شفته في بوستاتك أو حاجة دائما يعني تعجبني في البوستات حقتك، إن دائما تكون فيها سايلنت أو صامت، بس قوة صمتك في الفيديو معبر يمكن أحسن من لو تكلمت يعني. زي مستر بين مثلا كنا بنتكلم قبل التصوير إنه هو شخص ساكت، لكن كل طفل كل أحد بيتفرج عليه. فأبغاك تديني كده كيف الصمت أو الهدوء الداخلي خلى عملك يبرز بشكل قوي جدا. أوكي. اللغة اللي يتكلمها كل أحد في العالم الصمت. بالصمت تقدر تبين إنك أنت زعلان، بالصمت تقدر تبين إنك أنت معصب، بالصمت تقدر تضحك الناس. فكيف أنا
هدفي أو رسالتي إنه بالصمت أقدر أشهي الناس بالأكل اللي أنا باكله واشتغل يعني. وتسميت زي ما قلت لك، الناس بتسميني أنت مستر بين حق الأكل. أنت بسكوتك قاعد تشهينا بالأكل. برضو واحد الأشياء اللي ساعدني إنه دائما بينكتب لي إنه أنت بتاكل زي الناس. حلو الشرح هنا، بس ممكن نتكلم أكثر على دي الطبقة بس بشكل مختلف. الصمت صعب تعرف إذا الشخص مبسوط أو مرتاح أو زعلان. الصمت زي ما قلت لغة العالم، بس صعب قراءة ما وراء الصمت. فهل أنت في الأوقات الصعبة في حياتك تعبر عن الأشياء اللي تزعلك بالصمت برضو، ولا في طريقة تتعامل فيها مع ممكن تفيدنا وتفيد الناس كيف تتعامل مع ضغوطات الحياة؟ أوكي. ففي الماضي كنت دائما أنفعل، دائما أعصب، وبعد ما كبرت يعني اكتشفت إن الانفعال والأشياء هذه كلها ضرتني. فكيف تكون هادئ والهدوء برضو، يعني صمت هدوء خلاص. أوكي. كل ما كنت هادئ أكتر كل ما ده. إيش أكتر شيء ضرك وإنت في عالم التعبير عن مشاعرك بشكل منفعل؟ الناس صارت تتضايق مني. الموضوع صار توكسيك أكتر سام للي حواليني. زي ما قلت لك، شفت لما قلت لك أحب أتعلم أشياء كتير، دخلت في تطوير الذات، كيف أطور من نفسي أحسن، كيف أصير أحسن. الانفعال أزعجك في حياتك لأنه طريقة تعبر فيها عن مشاعرك ما تكون صحيحة، وعادة تشعر بعدها بالندم لأنها ما هي الطريقة الصحية للتعامل مع الغضب، وأكيد الناس اللي حواليك ممكن يتأذوا. فهل واجهت موقف معين حسيت أنه أنا لازم أغير أسلوبي في التعبير عن مشاعري، أو كان قرار كذا في يوم وليلة؟ أوكي. فالانفعال هو إنك أنت تبى تقول اللي عندك أكتر من إنك تسمع للشخص الثاني. واللي يفرقنا عن الحيوانات اللي هو التواصل، communication، الكلام. فأنا في النهاية بشر، أبغى أكون بشري، أبغى أتصف بصفات البشر اللي هو الكوميونيكيشن. فكيف إني أسمع لك وتسمع لي؟ بس إذا أنا بس صرخت كنت بس بتسمع لي وبأفرض وجهة نظري. فده أكتر زي ما قلت لك شيء صح. يعني تقدر تحل إذا في موضوع، والغضب عادة لما تروح أنت غضبان ممكن الشرخ يكبر بينك وبين الشخص اللي أنت تتفاهم معاه. بس إذا كان الموضوع بهدوء كامل ممكن الواحد يفهم وجهة النظر وتطلع من العلاقة بشيء مثمر أكثر كثير. بالضبط. وفي حديث يعني على موضوع الغضب، فدائما نبي نتصف بصفات الرسول قد ما نقدر. بما ليس معناه الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يمسك نفسه عند الغضب. صحيح. طيب أبغى صفة من صفاتك ما تحبها في نفسك وبتحاول تغيرها، بس مواجهة بالصعوبة إنك تغيرها. أفكر كثير، overthinking. هل الأفكار تسر لك اللي تفكر فيها، ولا كلها في راسك بس؟ يصير كذا ويصير كذا. وأعرف إنه لما نفكر في شيء مو كويس هيصير الشيء مو كويس ده، لأنه بديله إيمان بالزيادة إنه ما حيصير. ممكن برضو عشان أحد الأشياء خيالي واسع، فقوم أتصاعد بالسيناريو حق الشيء سواء كان كويس أو مو كويس. وفي أحداث قد صارت لي يعني إنه فأشياء كويسة وأشياء مو كويسة صارت. أوكي. فأنت عارف إنه الجسم لما تفكر فكرة وتكون الفكرة ما هي جميلة، جسمك كجسم كإحساس ما يعرف إذا أنت في خيالك ولا في الماضي ولا في الحاضر. لو أنت عديت في الماضي بشيء محزن أو يجرح إنك تعيشه في راسك، فأنت بتعيشه في هذه اللحظة. فلو في مواد كورتيزول أو ستريس تنفرز في جسم الإنسان لأنه ما يعرف يفرق. وفي برضو مثل قالوا نيكول تسلا اللي هو إذا أردت أن تفهم سر من أسرار الكون فكر فيها بطاقة تردد واهتزاز، والطاقة والفكرة هي الطاقة. فمرة مهم زي ما الواحد يعني عنده mental physical hygiene، يفرش أسنانه ويستحمى، وبرضه ينتبه على المنتل هايجين ويشوف أفكاره فين متجهة
لأنه زي ما قلت في ثواني ممكن الواحد يكون تلاحظها واحد مبسوط فجأة وفجأة تلاقي هبط. صحيح. هي كلها أشياء بتدور في راسك بس ما لها أي علاقة بالواقع. هي يعني أقدر أقول لك إنه الفكرة بذرة تسقيها بالمشاعر، جميل. سواء كانت مشاعر كويسة أو مشاعر ما هي كويسة. فعلا. منها زي ما أنت قلت موضوع الاهتزاز، وإنه يبدأ يتطبق في حياتك الواقعية. فعلا. هل أنت تعتبر بتسقي الزرعة اللي تبغاها بالشكل الأفضل، ولا إيش تحس ممكن تسوي عشان تتحكم في مجرى الأفكار والسيناريوهات اللي بتلعبها في راسك بحيث أنها تكون أكثر واقعية وما تضرك؟ أوكي. دائما في الشيء الكويس والشيء مو كويس، أو اللي هو يين ويانغ أتوقع اسمه. في أفكار دائما عندي بحط البذرة حقتها وبسقيها بمشاعر مرة كويسة. بس أحد الأشياء اللي حاسس إنها يعني مثلا بتأثر علي إنه مستعجل على الريزلتس، والشيء هذا للأسف يعود بسبب السوشيال ميديا والفيديوهات السريعة اللي بنمشيها. فإحنا دائما نبغى ريزلت سريع، ناخذ دوبامين سريع. فأي قرار أنت بتاخذه في حياتك تبغى ريزلت سريع، فلما ما يصير شوية فيه إحباط. بس برضو كيف تكون مركز وواعي إنك لا أصبر، ترى ده بيصير عشان كذا، فحط الصبر. بس مو أصبر لدرجة إن ما يشتغل عليه، برضو أنا قاعد أسعى. في النهاية أنا مؤمن برضو إنه أنت على حسب السعي حقك، مو على حسب النتيجة. بس مو معناته سعي في الطريق الخاطئ أكثر من إنه في الطريق الصح. حلو. نرجع لشيء قلته عجبني اللي هو السرعة، زمن السرعة، عصر السرعة. اللي هو كل شيء دحين ويلا، وإذا ما جاء بهذا الشكل فأنت يجيك إحباط. شفت هذا الجهاز اللي تحط قرش تختار شوكولاتة ولا شيء وتنزل؟ صار شوية الحياة يعني، طبعا مو كل الناس بس كثير من الناس أو بعض الناس تحس إنه الحياة صارت فندنج ماشين لحد ما السرعة صارت إذا ما جاء دحين لا. حتى طريقة الحياة اللي هي الوجبات السريعة، كيف تنحف 40 كيلو في يومين، أشياء ما لها أثار في الواقع، وإذا صارت حتصير بشكل غير طبيعي. فحتى الماركتينج في بعض الجهات بدأ يخليك تحس إنه بسرعة كل شيء دحين. فضاع في الإحساس بالاستمتاع باللحظة بالشكل المطلوب. تلاقي نفسك رايح في محل خضار وكذا ومخك يشتغل إنه متى حيمشي ده عشان أنا أقدر. صح. صارت الأمور كذا سريعة. فإيش ممكن تحس شيء تسويه دحين في حياتك اليومية يهدي السرعة دي؟ الطبخ يبغى له صبر. حلو. يعني أنا ما أجي أطبخ، حتى لما أجي أبغى أسوي نودلز هو مكتوب عليه سريع التحضير، بس أنا أخليه بطيء التحضير، أضيف معاه مكونات تانية، أطبخ بشوي أخذ راحتي فيه. هو الكهف حقي، حتى أحب آخر الليل. هذه أحد الأشياء اللي بتضرني أحيانا في الدايت، بما أني كنت سمين زمان ونحفت. وعلى موضوع السرعة، أحد الرجيمات اللي سويتها كيف تنحف 30 كيلو في 12 يوم طبقتها وضرتني يعني، واكتشفت إنه لا، لما تنحف بشويش هي الطريقة الصح. فالطبخ هو الكهف حقي، أخذ راحتي فيه، دوبامين صحي ونتيجته حلوة، ما يروح في الدوبامين. أوكي. كيف تواجه مخاوفك من الحياة في وقت الطبخ اللي هو شغفك الآن؟ طيب أنا الطبخ حرفيا لما أجي أطبخ أي طبخة الكونشس حقي 100% في الطبخة، ما أفكر في أي شيء تاني، قلبا وعقلا كل شيء. ومؤمن إنه ده الشيء يعني صحي جدا. أحيانا يعني عندي مثلا محتوى طبخ أسويه ما أصور، خاص أنا أبغى أعيش اللحظة، غير لما يكون محتواي طبخ وإنه أرجع للكاميرا وأضغط يلا بلاي يلا لا. أوكي. هذا شيء، وإني أطبخ بس كده عشان أبغى أطبخ، ده فايب لحاله مكتمل. أوكي. فتواجه مخاوفك أو تواجه مع المعضلات في حياتك بأنك تواجه أي مشاعر سلبية
تجيبها على الفرن أو تجيبها على الطبخة اللي قدامك بحيث إنك تواجه مشاعرك بشكل صحي بالضبط. فتتخلص من هذه المشاعر السلبية في معظم بالضبط. الوقت، لأنه زي ما بتقول هي كهفك. أي هذا مرة مهم النقطة دي، لأنها كثير ناس يهربوا من مخاوفهم لأنه شعورها ما هو جميل داخله، فتلاقيه فلما تخاف منها تكبر في نظرك. حتى تعرف اللي هي الكلاب الحراسة، عز الله عزك الله والمشاهدين، فلما تيجي يشم ريحة الخوف تلاقيه يجري وراك أكثر. أي ولما تكون هادئ وتواجه هذا المخلوق فتبدأ تحس إنه ما في شيء عادي، كل شيء عادي، لأنك أنت بتواجه مخاوفك. فالنقطة هنا أو الهدف من الكلام ده إنه مواجهة المخاوف هو حلها، حتى لو ما انحلت فعلا وقتها، بس تصغيرها داخليا في قلبك يخليك تتعداها وتنجزها وتقدر تقلب الصفحة فيها. أي شكرا لأنك جبت هذه النقطة لأنها مرة مرة مهمة. يعني ما شاء الله تبارك الله، أنا يعني من متابعينك في تيك توك وإنستغرام وأتفرج على محتواك، وأقول يجيني سؤال في بالي، كيف ما شاء الله تاكل بهذا الشكل وبهذه الأصناف وبيتزا وجبنة وهذا، وما شاء الله عليك في فتنس ليفل يعتبر جيد. ما خفية كان أعظم يعني. في النادي لما أروح ما أقصر. برضو في دايت بلان معين بكون مسوي. يعني في السوشيال ميديا أنت بس بتشوف الجانب حق الأكل، ما بصور الجانب حق الفتنس، وما يبان للمشاهد أنا متى صورت، أو ممكن جلست أصور شهر محتوى حق 5 فيديوهات وحطيتها كلها في أسبوع واحد. المشاهد ما هيعرف أنا متى صورت، هل أنا باكل كل يوم. في ناس تحسبني أنا كل يوم كذا أكلي، بس لا، نتيجة أيام أكون دايخ من كتر ما ماني قاعد أكل كويس. مثلا صيام متقطع، مو صيام متقطع، أكتر من إنه مثلا أقطع النشويات عن نفسي لمدة أسبوع عشان نهاية الأسبوع أروح أصور محتوى. إيه. أحيانا أخبص من الدايت بلان ده ويزيد وزني، فتلاقينا انقطع عن السوشيال ميديا شوية، أضبط نفسي وأرجع تاني. هي في النهاية كيف إني أستمتع بالرحلة أكثر من النتيجة. يا سلام، النتيجة جاية إن شاء الله. هذا كلام جدا مفيد. لما تستمتع بالرحلة أو تستمتع وتحترم أنت فين اليوم، خطواتك في المسيرة، حتى لو ما وصلت لإنجازك اللي أنت حاطه في بالك أو هدفك اللي أنت كنت متصوره، تعلمت شيء وقويت نفسك بشكل جدا واضح لأنك انبسطت في الرحلة وتعاملت معاها بكل حب وامتنان. بالضبط، صحيح. طيب جميل. فشيء تاني، نقطة مرة قلتها عجبتني، اللي هو لا تحكم على الكتاب من عنوانه. أنت في أيام تدخن فيها، بس أنت بتصور فيديوهاتك في وقت أنت بتكون فيه فت. فكثير من الناس أو بعض الناس لما تيجي تشوف بوست أو أحد مسافر أو شيء، تقول يا أخي طب أنا قاعد أشتغل هنا وأكرف وده بيسافر ده بيعمل. بس أنت ما تقدر تحكم على الناس من جانب واحد اللي هو كاميرا. أنا أختار إيش أبغى أحط في الكاميرا في الوقت هذا. بالضبط. في أشياء كثير وحسبات دوبك تفضلت قلت منها إنه بعض الأحيان تدخل أنت إنسان زيك، فلازم الواحد يحمد الله على اللي عنده ويبعد من السم الأساسي اللي هو المقارنة بالآخرين، ويحمد الله على هو إيش عنده عشان ربي يبارك له ويرزقه في ماله، صحيح، في حلاله. أنا أحيانا أمسك المقارنة هذه كمحفز لي إني أشتغل على نفسي أكثر، يصير هدف أبغى أوصل زي كذا وأوصل، ما أقول لا أبغى أكثر أبغى أحسن، فصير أحط رول موديل تاني مثلا أبغى أوصل له. وهو خلاص زي السلم إلى ما أنت تصير قدوة للناس. حلو. يعني جت فترة من فترات حياتي مثلا كنت دائما أفك بثوث لايف. أيوة لايف، وأتكلم فيها مع الناس. فمتى كنت دائما أفكها بعد صلاة الفجر على طول، فكانت الناس تستغرب أنت إيش مصحيك بدري؟ أقول لهم يعني في بركة في الصباح دائما. صار في ناس يناموا بدري عشان يصحوا بدري عشان يحضروا لي. يعني أول كانوا مواصلين يسهروا، الحين لا، صاروا يناموا بدري عشان يصحوا بدري. سويت تغيير في
ايوه اثرت ثرت. بطريقه كويسه، حسيت بفخر هنا. حلو. مهم لانتظام الهرمونات بداخل الجسم، يسموه ساركيديان ريذم، اللي هو كل شيء صباح ليل. يعني حتى سبحان الله الشجر احنا كبشر في هرمونات تنفرز في الصباح وتهدى في الليل، منها الكورتيزول ومنها برضو هرمون زي لو انت جيعان وقت الغداء في هرمونات تنفرز. فسبحان الله اكثر وقت تكون فيه حساس في الهرمونات لما تتناغم وتصحى في الوقت اللي ربنا سبحانه وتعالى بدأ فيه اليوم، وتنام في اخر اليوم، وتحس نفسك سعيد من غير سبب. بالضبط. يعني احد الاشياء اللي كنت اسويها برضو، جربت اني انام دائما على طول بعد صلاة العشاء، واصحى 3 الفجر، احيانا اصحى 4 الفجر. اوكي. الشعور مرة حلو. بس برضو يعني الحياة تأثر عليك، تخليك ما تقدر تنام بعد العشاء إلا ما يصير شيء يخرب لك الشيء ده. أوكي. بس برضو أحيانا رجع له، هم ترجع ده الشيء المفيد لك ترجع فيه. واستغرب مثلا الشباب أصحابي، أنت ليش تنام بدري، أو إيش اللي يخليك تنام بدري؟ فيها متعة ما حيحس فيها إلا اللي يجرب. إذا ما جربت ما حتحس. جميل. طيب إيش أهم مبادئ أنت كعبد الله تشوفها تخلي الشخص يكون إنسان أفضل؟ إذا تحب شيء سويه وابدع فيه. حتى لو أنت تحب تشرب شاي، يا عمي اخترع لك وصفة شاي، أو اخترع يعني أنت بس عشانك تحب الشاي أو القهوة، في أكثر من حاجة تقدر تبدع فيها بس إنك تحب القهوة. فجأة صار في قهوة مختصة وأكثر من طريقة إنك تسوي قهوة وأكواب القهوة أوكي. تقدر تتميز بشيء. موضوع القهوة بس ده يعني أقدر أفهم إنه إذا يعني مبدأ من مبادئ اللي هو الإتقان في العمل، مثلا تتقن عملك لدرجة إنك تحبه بزيادة، إنك تبدأ فيه بشكل مختلف. أكثر من إنه كيف نرجع لموضوع اللمسة، كيف يكون عندك لمسة خاصة فيك. يعني اللي اخترع القهوة الباردة أكيد هو شخص، مو فجأة جماعة كذا يلا مع بعض نخترع قهوة باردة. أو اللي اخترع مثلا V60، أو اللي اخترع الكليتا، زي اللي اخترع أو اكتشف الكهرباء مثلا. يعني هو شخص أكيد كان عنده فضول أو سؤال وصله للموضوع الكهرباء، لأنه مهتم في الشيء هذا. فأنت شوف إيش اهتمامك، إيش السؤال اللي عندك، حيوصلك لنتيجة معينة. أوكي. فنقدر نقول إنه شوف إيش اهتمامك وأقرأ عنه، اشتغل عليه، سافر له، عشان إذا كان في شيء كويس لك أنت هتستفيد منه وتخلي الناس تستفيد بالمحتوى حقك، فانطلق واعمله. بالضبط. ممتاز. طيب بخصوص نقطة اللي هي مساعدة الناس بشكل عام، كيف في مجالك تقدر تساعد الناس؟ لأنه تعرف مساعدة الناس زي ما تعطي زي ما يجيك. فكيف تقدر تساعد الناس في مجالك اللي أنت بتسويه الآن؟ أوكي. مجالي فيه مطاعم كتير، وقد ما نعرف المطعم الفلاني الناس حتروح له، حيزيد الدخل حق المطعم ده، حيرفع الاقتصاد بشكل غير مباشر. زائد ممكن يرفع السياحة في السعودية. أحد الفيديوهات حقتي وصلت يعني للخارج، وكومنتات كتير كانت موجودة إنه إحنا نبغى نروح السعودية عشان نزور المكان الفلاني. والله ما شاء الله. إيه. فكله في النهاية بيساعد في ضخ حلو. الاقتصاد. طب أعطيني قصة الفيديو ده. أنت أنا اللي أعرفه عنك حسب يعني دراستي المتواضعة إنه أنت فنان أصلا جرافيتي، وبعدين من الجرافيتي دخلت في الفيديوغرافي، وبعدين من الفيديوغرافي دخلت في موضوع الأكل والطبخ. صحيح. كيف كل نقلة أو محطة، آخر محطة من فيديوغرافي أو من فن إلى طبخ، كيف صار الموضوع ده؟ ونبغى قصة الفيديو حقتك اللي أنت ذكرتها دوبا، وكيف وصل لبرا. أوكي. أنا أرجع من عائلة فنية، محبين للفن بشكل عام.
ففترة إني أنا كنت فيها فنان جرافيتي ورسم على الجدران كانت فوق 10 سنوات. بدأت من أيام المدرسة لين ما تخرجت من الجامعة وأنا فنان جرافيتي. زرت أماكن كثيرة خارج المملكة، مثلت فيها المملكة في اليوم الوطني. أحد الأماكن كانت في ألمانيا، برلين 2014. وقتها طلعنا ورسمنا عن اليوم الوطني في برلين، فنوريهم كيف الفن اللي في السعودية للخارج، نوريهم ترى إنه يعني عندنا فن إحنا. برضو في نفس الوقت أحد الأماكن كان برضو اليوم الوطني السعودي بس في الإمارات في دبي. افتكر ذاك اليوم كنت وقتها رحت رسمت هناك، يا دوبك رجعت عشان برضو اليوم الوطني، بس كان في وقتها في جدة في أحد الأماكن يعني العام الموجودة. حلو. فموضوع الإبداع والفن ده بشكل عام موجود وفادني في الطبخ. يعني لو تلاحظ مثلا في وصفاتي أغلب الكومنتات أو أي أحد ممكن يشوف يقول غريب أنت كيف حطيت ده مع ده. أنا دائما عندي سؤال إنه إذا حطيت ده مع ده إيش حيصير، فيجرب وأشارك الناس تجربتي فيشوف إيش بيصير معاه. حلو. والتصوير يعني أنا متخرج دعاية وإعلان، وكانت في كلاسات مرة كثيرة كيف تستخدم الكاميرا والتصوير، بس ما كنت أحبه وما كنت أركز أبدا. أول ما تخرجت من الجامعة صرت أصور، فجأة حبيت التصوير وصرت أصور، وتعلمت من التجربة والممارسة. وأكيد في أصحاب لي يعني يصوروا فكنت أستفيد منهم. فكيف كل مجال أنا دخلت فيه فادني في المجال اللي بعده. فأنا الآن مثلا محتواي في السوشيال ميديا الطبخ، طب يحتاج تصوير، فأنا أوريدي أصلا أحب التصوير، ففادني كيف أصور، كيف أحط الإضاءات. الناس تحسبني إني أصور بفيديو كاميرا، بس أنا أصور كله بالآيفون بالجوال. مرة التصوير حلو على الآيفون، ما لقيت كذا. إيه، فالفكرة إنه كيف تحط الإضاءات بطريقة معينة. كيف تسوي كاتشنج يعني للناس إنهم يشوفوا الفيديو. فدي كانت أحد الأشياء اللي استفدت منها في الجامعة لما درست عشان دعاية وإعلان، كيف تصيد المشاهد وإنه يكمل الفيديو مثلا للنهاية. استفدت من فكرة اللي هي الفاست بيس، إنه الناس تحب السرعة في أي شيء، فسوي لك طبخة. تفتكر أيام زمان في التلفزيون الطبخة تأخذ لها ساعة، أنا أسوي لك كيف 20 ثانية تشوفها، وتقصدس كل شيء وتعمل تمنتجه بالشكل هذا بالضبط. حتى لما نجي مثلا نقطع البصل، تقطيع البصل خلاص هو كذا، أنا لا عندي طريقة تقطيع بصل للفيديو عشان أسوي له مونتاج معين. تسمع صوت البصل وهي بتتقطع. ايوه، السكينة بتضرب في البورد. ايوه، السكينة مع البورد، معنا استنى كده أقل من ثانية، بعد مرة ثانية السكينة مع البورد، عشان في المونتاج قص في الطن بسرعة. اوكي. وهذا يسموه صوت ASMR صح؟ ايه سمار. هذا هو هي الأصوات اللي تطلع من معدات الطبخ والأكل، ونفس التقطيع نفسه في الطبخ، في الطبيعة، في الأكل. موضوع الكريسبي إيه، هذا أتوقع الشيء يسموه ما أدري، بس هو أتوقع اللي هو الوايت نويز. في ناس تحب تنام على صوت كيبورد، غسالة، على صوت غسالة، سشوار. يعني أفتكر أحد الأشياء اللي كانت للبيبيز لما يبكوا يقول لك شغل لهم بس صوت السشوار، يعني ده اللي كانوا يسمعوه قبل ما يتولدوا. ممكن ده الشيء اللي يخلينا نحب الأصوات هذه، لأنه لها قوة أكثر من واحد. لو يتكلم واحد يتكلم ممكن أتوه عنه، بس الصوت ده فعلا يجذب. يعني لو تفكر فيها مثلا صوت القرمشة هو شبيه صوت الطشطقة اللي هو كأنه شيء بينكسر. طب إحنا ليه نحب الشيء هذا؟ أكيد له شيء زمان. أوكي. ده ممكن قبل ما ننولد. ممكن. حلو. زي كده ما أقول لك أنا أوفر ثينكينج، أحب أفكر أشياء كثير إنه إيش علاقتها بإيش. حلو كلام جميل. طيب ممكن نخش في طبقة تانية. يلا جاهز؟ إيه كده جاي. طيب كويس. إيش تبغى حتعمل لنا أكل اليوم ولا والله نفس السيلك وبستيك. أراهن إنه يعني أسوي ستيك أحسن من المطاعم مرة كثير. مطاعم متخصصة في ستيك أسوي أحسن منه. إيش أهم هدف تبغى توصل له
في حياتك؟ أكبر هدف، وبرضو أبغى أحفز الناس برضو نكون كلنا في الرحلة هذه تنجز، يعني لا تقلد. موضوع التقليد ده أشوفه شيء ما هو صحي. ليش؟ تلاقي مطعم فتح نسخ لصق مطاعم تانية تقلده، سواء كان مطعم، بوفية، مغسل، إيش ما كان النشاط، تلاقي الناس خلاص شافوا ده نجح معناته أنا حنجح. بس لا، هو تميز، هو أول واحد بدأ، هو جريء إنه بدأ بالشيء هذا، وجريء إنه كيف خلى الناس تثق في منتجه ونجح. ده يشكر عليه. تيجي أنت تقلده بعد التعب ده كله تقلده. حتى إذا قلدته يمكن يعني كل واحد ليه رزقه ونصيبه، وكل واحد ليه لمسته زي ما قلت. ممكن أقول لك إنه ابدأ بما انتهى به الآخرون. خذ الفكرة ضيف عليها شيء خاص فيك، طورها. أوكي. يعني زي ما يكون في براند معين حق ملابس ويجي واحد يقلده بتصاميمه وكل شيء، فين القيمة؟ في الأصل أكيد. طيب هل تبكي؟ أبكي. وهذا الشيء يعتبر عادي بالنسبة ليك؟ شيء عادي جدا، مو عيب. أوكي. طريقة تخلص فيها من المشاعر السلبية. أحيانا أغصب نفسي، مو إنه أبكي عشان حسيت إني ظلم أو شيء، أحيانا يعني ما في بكى، بس أغصب نفسي أبغى أبكي. بس تكون زعلان أو حاسس لا كذا إنه مقصدي أبغى أطلع مشاعر سلبية. أوكي. إيه، خصوصا الشهقة اللي تجيك حقت البكى دي أدورها. أوكي. عادي مرة تضبط لك تعمل لك هارموني داخلي. إيه. طب لك محل مخصوص؟ سيارة، سرير، عادي. أوكي. فالمحل اللي أنت تشوف إنك تقدر ترتاح فيه وتخرج المشاعر ننزل فيه. بس ما أفتكر متى آخر مرة بكيت. أوكي. شكل الأمور ماشية معك. إيه الحمد لله. إن شاء الله دائما. إن شاء الله يا رب الجميع. ومين أقرب شخص في العالم بالنسبة ليك؟ صديق لي، أعرف من أيام الفن، جرافيتي. حتى هو من الشرقية، يعني أتعرفت عليه وقتها من أيام الماسنجر. هو يرسم جرافيتي وأنا جرافيتي، وهو من الشرقية وأنا من جدة. كانت تصير مسابقات في جدة ويجي ونحضرها ونرسم مع بعض. بعدين دحين هو ما شاء الله دكتور أسنان، مبدع جدا في عمله. فعلى هذا السياق، إيش الشيء اللي أنت شفته في هذا الزميل أو الصديق اللي هو أنت تتمنى يكون عندك في شخصيتك وتكون مرتاح أكثر؟ وقت الشغل ما يمزح، يعني خاص إذا حط هدف يوصل له. مو معناته أنا مو كذا، أنا كذا برضو، يعني لما أحط هدف أبغى أوصل له، بس لما يصير فيه تكاسلات، فزي اللي إنه بندعم بعض في الشيء ده. خاص هو يحفزني مثلا لما نشوف إنه قاعد ينجز ويبدع، وأنا نفس الشيء لما نشوف إنه ببدع ده. في نقطة دوبك قلت لي هي على الكلام ده، وأشكرك مرة تانية إنك جبتها، اللي هي الاستمرار. كلمة تنقال، تطبيقها صعب، لأنه في صداع وفي تعبان وفي صار لي وفي حصل مدري إيش. فشيء لاحظته في الأكاونت حقك مستمر تقريبا في كل يوم في بوست. طبعا الاستمرار يختلف من كل واحد وإيش عمله. لو أنت لاعب حديد يروح الجيم كل يوم، بس في نطاق عملك هو البوست القصيرة اللي هي فيها طبخة وفيها أكل، في بوست كل يوم. كيف تقدر تستمر ما شاء الله عليك بشكل يومي؟ وطبعا عندك ضغوط، عندك نصيبك من الضغوط والمشاكل اللي تصير في الحياة، وبس لسه أنت مستمر. مستمتع بالرحلة. أنت لما تنبسط من شيء وتسويه وأنت مبسوط، ليش ما تسويه؟ بالعكس، تستنى متى يجي الوقت إني أعيد الكربة مرة ثانية. سواء زعلان مبسوط، صار لك حاجة، تستمر تعبر عن حبك لهذا الشيء. زي ما تستمتع مثلا من تروح البحر، أنت رايح البحر عشان تبغى تنبسط مثلا وتروق،
أنا أروح المطبخ عشان أطبخ وأروق وأنبسط. ف مو معناته ما تيجي أوقات لا أنا يجيني آرت بلوك اللي هو ما في فكرة في بالي وما لي نفس. وش تسوي في هذا الوقت؟ ما أقاوم، لو قاومت حيزيد البلوك، عادي أخليه ياخد راحته. الأمور تمشي على مجاريها وفجأة تشوف تلاقي فيديوهات ورا بعض تنزل. طيب أنا كنت بصور فيديو قبل السوشيال ميديا، حتى كنت برايفت، حساباتي يعني برايفت. كنت أحب إني يعني نقدر نقول انطوائي شوية. حب يعني فجأة جاني اتصال من صاحبي إيش رأيك نلعب كورة؟ أنا ما ألعب كورة، آخر مرة كانت أيام المدرسة. فقال لي كده خليها إيش حبيات، يعني حتى إحنا ما نلعب بس نبغى نجرب نلعب كورة. قال له أوكي، رحنا لعبنا كورة. وقتها أنا كنت حارس، نطيت كده من حالي وطحت على ركبتي، جاني رباط صليبي وغضروف هلالي، وسويت عملية وجلست على السرير شهر كامل ما أتحرك. وبرضو يعني وقتها كنت شوية ماسك دايت على مخبص إنه ما في حركة وأنا قاعد على السرير، لازم أمسك. كنت وقتها في أحسن يمكن شيبس وصلتها في حياتي كجسم، يعني بيتش بادي وكذا. إيش اللي كان يشغلني على السرير؟ مثلا تيك توك، وأنا مو مرة كنت من محبين تيك توك، يعني أتفرج وأنا أكل مثلا أكل الدايت، أتفرج على الناس اللي محتواهم طبخ وأكل. خلاص أنا أكل سلطة بس ده قاعد يأكل برجر كده شيء شهي جوسي. في يوم من الأيام كان في أحد المطاعم فاتح جديد حق برجر، ورحت أبغى أجرب أنا وصاحبي، كنت وقتها لسه بالعكاز. فدوب وصل الأكل على الطاولة، يعني وقتها هو ما أدري فجأة كده جاني زي الفكرة في بالي تقول لي أسمع جرب صور نفسك وانت بتاكل، حطها في السوشيال ميديا وشوف ايش تصير. صورت نفسي وحطيتها في تيك توك. حتى كان الفيديو جدا سيء، انه يا دوبك انت تبغى تاكل ولا تبغى تصور. طب الاكل اصلا مرة جيد لذيذ، في نفس الوقت تصور. كان في شوية صعوبة في المانجمنت حق ده. نزلت الفيديو، اصحى اليوم اللي بعده والله وصلت مشاهدات جدا مرتفعة. نتكلم عن فوق 200,000 مشاهد يعني. وانا لسه يا دوبك كان عندي يمكن 100 فولور. كنت حلو، اتوقع هو ده الشيء اللي انا حبقى فيه، ابغى ابدع فيه. ممكن برضو طريقة التصوير اني انا ساكت وكان بس في ميوزك باك جراوند وماشية مع النغمة اللقطات، فده يمكن الناس شافته شيء جديد، يلا خلينا نتفرج عليه. اليوم اللي بعده اصور، خبصت الدايت. لين ما في شهرين تقريبا وصلت ل100,000 فولورز. يعني حتى كان في واحدة من الفيديوهات ده اللي أقول لك وصل لي برا، الفيديو ده لحاله جابني تقريبا 40,000 فولورز بس من فيديو واحد. والمطعم ده عشان أعرفهم يعني، فقالوا لي الشهر ده إحنا دخلنا مبيعات ما قد دخلناها خلال سنتين فاتت من هذا الفيديو المتواضع، من هذا الفيديو بس. حلو الكلام هنا، لأنه حتى وانت في أسوأ، أو كيف نستفيد من هذه الخبرة حقتك، إنه حتى وانت في أسوأ أيام حياتك أو معدي في شيء صعب، دائما خليك منفتح للحياة، وربنا كريم دائما ويسخر لك الخير. إذا أنت مستعد إنك تستقبل، فربنا ما في أكرم منه. فدائما خلي النفسية، وما في شيء في القدر، دائما ربنا ما يصير شيء غير وهو مدروس من ربي سبحانه وتعالى. فلازم الواحد دائما يكون، ما أقول لك فرحان لأنه صعب تمثل الفرحة في بعض الأوقات، بس تكون متقبل وداخلك في سعة ورحمة أنه ربنا حيعطيك من محل أنت ما تحتسبه. وهذا اللي صار معك، أنت رايح بعكاز ركبتك مكسرة ورايح وقاعد، وجاتك عشان نفسيتك كانت مرحة وشرحة داخليا، أو راضي بأنت فين، فعرفت شغفك في الحياة، وهذا كان نقطة تحولية بالنسبة لك. بالضبط صحيح. يعني أول ما جاتني إصابة إني ما أتحرك،
يعني في التصوير مثلا دائما انت في موفمنت بتسويه يعتمد على ركبك اصلا. فقلت انا حياتي راحت، انا كيف حصور، انا كيف حاشتغل؟ وما انكر اول اسبوعين كنت عايش في اكتئاب جدا كبير. بس تحس إن آخر الحياة خلاص. اخر ما جلست افكر انه طيب يا عمي حتى لو فلست يعني ايش حيصير؟ الحمد لله انا عايش مع اهلي، في النهاية في ربنا فوق. حلو. يعني زي الولد البيبي، هل يشيل هم بكرة ايش حياكل؟ لا، لانه معتمد على ابوه. فما بالك يكون في ربنا اصلا، انت واثق بوجوده متوكل عليه. في نقطة ما دام أنت في الأكل وكذا أبغى أسألك عنها، اللي هو في ناس تاكل عشان اللي هو emotional eating أو الأكل عشان تعبي عواطف داخلية، فلما تاكل تستمتع فتنسى مشاعرها المزعجة. إيش في شيء ممكن بحكم إنه أنت في موضوع الأكل، إيش تحس ممكن تقول للناس تستمتع في الأكل، والأكل هو متعة، بس كيف إنه ما نعتمد على الأكل بشكل إنه هو حيخلينا نحل مشاكلنا، ويكون الأكل أكثر بوعي من ما يكون الأكل عشان تنمل فيه مشاعرك. أنا من أكبر الناس اللي يعانوا من الشيء هذا. يعني أفتكر قبل الحجر، قبل ما يصير، كنت ماسك دايت بلان جدا قاسي، لدرجة إنه ما كنت أقدر أتقلب على السرير من كثر التعب حق الدايت. ووقتها كان على أساس إنه أنا مسافر، توبي خلصت الدايت، يلا جاء وقت السفر، اتكنسلت كل الرحلات وصار الحجر. فوقتها خلال 3 أسابيع زدت كل اللي نحفته، تقريبا 11 كيلو كنت نحفان في 3 أسابيع. أنا زدتها، كنت مقضيها بس شوكليت زي كده. فإيش التريك اللي ممكن يخفف ده ولو 10%؟ حلو. كل خضار. الخضار زي الاسفنجة، تاكلها أول بعدين كل اللي تبغاه بعد. أوكي. غير انها تشبعك، هي زي الاسفنجة تسحب الدهون اللي حتاكلها بعدها. أوكي. طيب يعني موضوع الأكل عشان تنمل فيه المشاعر، هل في مجالك ذا كله تعلمت شيء واحد إنه كيف الواحد ممكن يأكل بوعي أكثر؟ ما اقدر اقول لك، لو انا لسه عاني في الشارع. ايه. أوكي. طيب. أوكي. هذا يجيبني لسؤال الحلقة، اللي هو نبغى شيء واحد ممكن تقول لنا هو يفيد فيه الأجيال القادمة، اللي هو الجنزي أو الأجيال كلها، ينور فيه طريقهم أو يخفف عليهم إنه يسلكوا العمل نفسه اللي أنت سلكته، أو شيء تاني، أي شيء تشوفه ممكن تفيد فيه هذا اتأكد انك قد ما استمريت في الشيء اللي انت بتسويه حتوصل للهدف اللي تبغاه ان شاء الله. بس شكرا لوقتك عن القلب، وبسطنا في الكلام معك. كان خفيف وظريف ما خلي سهل، ما حسينا بالوقت أبدا صراحة. شكرا لك. الله يعطيك العافية.